الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا عن القوم الكافرين. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان وأعنا على صيامه وقيامه وتلاوته وتدبره وختم القرآن وكل عمل تحب وترضاه يا رب العالمين. وارحم موتانا وعاف مبتلانا واصلح شؤوننا يا رب العالمين، واشف مرضانا يا رب العالمين، لنا ولوالدينا ومشايخنا وأحبابنا وأزواجنا وأولادنا والمسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. أخذنا في الدرس الماضي الآية رقم 3 في سورة الرعد، وقلنا أن الآية هذه فيها دعوة إلى التفكر والتأمل في خلق الله عز وجل. وجعل الله عز وجل في نهاية الآية أن هذه الآيات التي يدعو الله عز وجل الخلق إلى التفكر، قال إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. فمن أراد أن يتفكر في آيات الله وفي خلقه فدونه الأرض والرواسي والأنهار، وشرحنا ذلك وقلنا أن الجبال تسبح الله عز وجل، بل وما من شيء إلا يسبح بحمده. وشرحنا أيضا قول ابن مسعود رضي الله عنه أن الجبل يسأل الجبل الآخر باسمه فيقول له هل مر بك ذاك اليوم لله عز وجل؟ فإن قال نعم سر بذلك. فلذلك ينبغي الإنسان كلما جلس في مكان أو مر فيه فينبغي أن يذكر الله تبارك وتعالى في هذا المكان. لماذا؟ لأن هذا المكان سيشهد لك يوم القيامة. أي مكان تجلس فيه أو تمر به أو تقف عنده يشهد لك يوم القيامة. إن ذكرت الله عز وجل أو صليت فيه ركعتين أو قرأت شيئا من القرآن يشهد لك يوم القيامة. ولذلك قال العلماء يستحب للمسلم إذا دخل المسجد أن لا يصلي في موضع واحد، ينتقل هنا وهنا وهنا، وخاصة في صلاة النافلة يصلي ركعتين هنا وركعتين هناك وركعتين هنا، تمام؟ لأن كل بقعة تشهد لك يوم القيامة. بل كان بعضهم يصلي في مساجد البلدة كلها. بعض السلف مثلا لو كان يسكن في دبي مثلا يصلي في جميع مساجد دبي، يعمل له برنامج يصلي ركعتين هنا وركعتين هنا في المسجد هنا وهنا هنا. هذه همة عالية. ربما في بعض الناس يسكن في مدينة ما صلى في مساجدها إلا في مسجد واحد أو 2 أو 3. هذه بيوت الله عز وجل جعلها الله عز وجل للمؤمن في الدنيا، تذكره أو تعطيه أو يحس بالسكينة والطمأنينة. هذا فضل الله تبارك وتعالى. اليوم نكمل الآية رقم 4 وهي إكمالا لآيات التفكر. يقول الله عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل. وفي الأرض قطع متجاورات. الكرة الأرضية والأراضي الزراعية، تمام، هناك في الأرض قطع متجاورات، قطع يابسة وقطع ندية، قطع فيها رخاوة وقطع فيها طين، فيها سبخة وفيها تصلح للزراعة، متجاورات، وكلها لها طبيعتها وكلها لها ميزتها وكلها تعطي خيرا
يخصها الله به تبارك وتعالى. هذه القطع المتجاورات كل قطعة من الأرض تنتج تعطي. والأعجب من ذلك أن هذه القطع من الأرض يعني يابسة ورخوة وأرض فيها يعني مثل الماء كذلك ماء مالح وماء عذب إلى آخره سبحان الله، وأيضا أرض رملية وأرض فيها يعني تراب وأرض فيها تصلح للزراعة، كلها متجاورات، وكلها سواء كان هذه وهذه وهذه تتأثر بعوامل كما يقولون الطقس عليها من الشمس أو الليل أو النهار أو غير ذلك. والأعجب من ذلك أنها تسقى بماء واحد، وهذا الماء الواحد يسقى به جميع الأشجار والثمار في الكرة الأرضية كلها. والأعجب من ذلك أن هذا يسقى بماء واحد فتجد هذا حلو وهذا حامض وهذا كذا وهذا كذا، آيات من الله سبحانه وتعالى يسقى بماء واحد. قالوا كذلك المصلون يصلون في مسجد واحد وفي وقت واحد وخلف إمام واحد وربما في صف واحد، لكنهم يتفاوتون في العطاء، يتفاوتون في العطاء حسب حضور القلب، حسب الإخلاص، حسب الخشوع في الصلاة. وربما تصلي بجانب واحد يعني متلاصقين، ولكن الفرق ما بينكما كالفرق ما بين السماء والأرض من حيث المنزلة، من حيث المكانة عند الله سبحانه وتعالى. هذا فضل الله عز وجل. كذلك الأراضي الزراعية ينزل عليها الماء أو تسقى بماء واحد، ولكن شجرة الرمان غير شجرة التفاح غير شجرة البرتقال غير وغير وغير سبحان الله، لا إله إلا الله. وأحيانا تجد عنقود العنب به عدد من العنبات، فإذا ما وجدت واحدة منها ربما تختلف طعمها عن الآخرين، موجود سبحان الله. أحيانا تجد عنقود من العنب في عنبة واحدة يابسة، لماذا؟ إيش معنى هذه يابسة؟ لماذا يبست؟ أليست من شجرة واحدة؟ ألا تسقى من ماء واحد، من غصن واحد؟ سبحان الله. هذا آية من آيات الله تبارك وتعالى جل جلاله وتعالى في علاه. وجنات من أعناب. قلنا في إحدى الدروس أيها الأحباب، عندما تقرأ في القرآن الكريم ذكرا أو يذكر الله عز وجل أسماء بعض المأكولات كالفواكه والخضروات والبقوليات وغير ذلك، فاعلم أن فيها سرا، فيها فائدة، فيها نفع كبير. ولذلك عندما ننظر في القرآن الكريم ما أكثر الفواكه ذكرا في القرآن؟ ما أكثر الفواكه مذكورة في القرآن الكريم؟ لا، الأعناب. الأعناب سوي سيرش في السيرش، شوف كلمة عنب أو أعناب كثير، ويسميها جنات. الجنات إذا أطلق القرآن اسم الجنة معناه مزارع، مثل نسميه حدائق، فيسمونها جنات سبحان الله. ولكن بني الإنسان يستخدم هذه الأشياء في يعني إما لمصلحته وإما لذهاب عقله. قبل سنتين كما ذكرت لكم عندما سافرت إلى أستراليا خرجنا في منطقة زراعية ما شاء الله، جرينلاند زي ما يقولوا، فرأينا مزارع العنب، يعني مزارع مد النظر ما شاء الله. فقال لي هل ترى هذه المزارع؟ قلت نعم. عنب ما شاء الله؟ قلنا نعم عنب. فقال هذه مزارع العنب لصناعة الخمر. لا حول ولا قوة إلا بالله. يعني عنب شكله جميل وطعمه حلو، آخرتها تعصروه للخمور تبعكم هذه. شوف كيف العقل الإنساني.
حرام. الله أعطاكم أراضي يعني خضراء، فقط أنت ارمي البذر على طول تطلع، لا تعب ولا شيء. وعنب لذيذ طعم طيب، سبحان الله. الله يسقينا وإياكم ويطعمنا من عنب الجنة، قولوا آمين. يعني شوف كيف الإنسان، هذا بذخ، هذا إسراف، هذا طمس، هذا جنون أن يستخدم هذا. تتخذون منه سكرا كما قال الله عز وجل في سورة النحل، سكرا، سكر، خمر، والعياذ بالله عز وجل، الله المستعان. وجنات من أعناب. لذلك كان بعض المشايخ لا يأكل الفاكهة أو يحب الفاكهة التي ذكرت في القرآن الكريم كالعنب والرطب. الرطب على فكرة يعد من الفواكه، الرطب يعد فاكهة من الفواكه، سبحان الله. وكذلك مثل ما ذكر الأخ الرمان، وكذلك الزيتون، عفوا التين. شو كمان؟ ما الفواكه المذكورة في القرآن الكريم؟ إيش؟ الطلح المنضود. شو الطلح المنضود؟ مين يعرف؟ وطلح المنضود الموز، بنانا. تمام؟ يعني لازم نقول بالإنجليزي يعني. الطلح المنضود هو الموز، سبحان الله. يعني الموز من فاكهة أهل الجنة، فكثر من الموز هنا. كل ما تأكل لك حبة موزة أقول إن شاء الله أكل مثلها في الجنة إن شاء الله. لأن الله يقول وأوتوا إيش؟ به متشابه. لأنه عندما يدخل أهل الجنة تقدم لهم الفواكه، فيقول أنا أكلت مثلها في الدنيا، رمان رمان، موز موز، عنب عنب. نعم ربما الشكل لكن ذوق يختلف تماما. وأتوا به متشابها، متشابه في الشكل نعم، لكن لا الطعم ولا الريح. بل قالوا يعني مثلا أنت لما تأخذ حبة رمانة، تمام، أو تفاح أو غير ذلك، طيب لو أقلت القطعة الأولى والثانية نفس الطعم، صح ولا لا؟ لكن في الجنة لا، كل لقمة تختلف عن الثانية. يعني لو أكلت موزة مثلا من موز الجنة، الله يطعمنا من موز الجنة إن شاء الله، قولوا آمين. اللقمة الأولى من القضمة الأولى من الموز في الجنة تختلف عن الثانية، الثانية أحلى وكأنها من فاكهة أخرى، هي نفس الموز نفس الحبة، سبحان الله. وكذلك المشروبات، العصائر في الجنة. طيب أنت لو طلبت أي عصير كوكتيل ولا مانجا ولا شيء، من أوله إلى آخره نفس الطعم، صح ولا إن شاء الله يقول لك سمول سايز ولا بيج سايز ولا فاميلي سايز، ما شاء الله. بيبسي هكذا ما شاء الله، نقول إيش هذا؟ سبحان الله، يتروش بيبسي يعني. فأنت تشرب عصير في الجنة، عصير في الدنيا نفس الطعم، من أو سواء كان سمول سايز ولا بيج سايز ولا راج إكس لارج كمان. لكن في الجنة لا، كل ما تشرب شربة تختلف عن الثانية. لذلك طعام الجنة وشرابها لا يؤكل ولا يشرب للظمأ ولا للجوع، وإنما للتمتع للتلذذ. فالله يجعلنا وإياكم من أهل الجنة يا رب العالمين. وجنات من أعناب وزرع ونخيل. ما الفرق ما بين الزرع والشجر؟ يقال زروع وأشجار، اختلف العلماء في ذلك، وهي في اللغة العربية. فمنهم من قال الشجر هو ما كان له ساق، والزرع هو النبات الذي ينمو وليس له إيش؟ وليس له ساق. وعموما سواء كان هذا وهذا كله يسقى بماء واحد، وزرع ونخيل. وذكرنا أن الأشجار من صفات الشجر سبحان الله أنه من المخلوقات التي تكون ساجدة لله تبارك وتعالى. والنجم والشجر إيش؟ يسجدان. فلذلك يعني إذا ذهبت إلى الحديقة واستظللت بظل شجرة
فإذا إن استطعت أن تصلي ركعتين في ظلها قبل أن تجلس وتشرب الشاي، تمام، وتأكل وتشرب، صلي ركعتين في ظل تلك الشجرة، فلعل الله عز وجل يجعلها تظلك يوم القيامة. سبحان الله. هناك طبعا على ذكر الشجر، طبعا الشيء بالشيء يذكر، يوم القيامة طبعا الناس يحشرون يعني على صعيد واحد، لا ظل ولا غير ذلك، إلا صنفان: صنف أفضلهم من يظل في ظل عرش الرحمن، اللهم اجعلنا وإياكم منهم. وفي قسم ثاني يظل في ظل صدقته، تظلله صدقاته في الدنيا، يستظل بها في الآخرة. فهنيئا لأهل الصدقات، وهنيئا لأهل الإنفاق في سبيل الله تبارك وتعالى. هذه النفقة ولو درهم واحد ترى تتحول يوم القيامة إلى شجرة ضخمة كبيرة، وهذه الشجرة تظلك. وشجرة الآخرة ليست كالدنيا، شجرة بمعنى الكلمة. إذا كانت سدرة المنتهى اللي هي شجرة من شجر الجنة تسمى سدرة المنتهى، ورقتها، الورقة فيها يمشي في ظلها مسيرة 100 سنة. ما هذه الضخامة؟ ورقة، ما أتكلم عن غصن مثلا أو جزء منها، ورقة واحدة تمشي في ظلها 100 سنة. يا الله، هذه شجرة واحدة، فكيف بشجرتين وثلاث؟ ولذلك عندما يتصدق الإنسان تتحول هذه الأموال إلى أشجار تظلك يوم القيامة، فاللهم اجعلنا منهم. وزرع ونخيل، النخلة شجرة مباركة كشجرة الزيتون. الله عز وجل ذكر في القرآن الكريم زيتونة، قال سبحانه وتعالى: الله يوقد من شجرة مباركة زيتونة. شجر الزيتون فعلا شجر مبارك، ثمرته مباركة الزيتون. ومحل هذه الشجرة في فلسطين وفي بلاد الشام. الله يجعل هذه البلاد كلها في أمن وأمان يا رب العالمين، وجميع بلاد المسلمين. فلذلك يعني ينبغي للإنسان أن يأكل من هذه الشجرة، لأن الله سماها مباركة. مباركة يعني ما معنى مباركة؟ معنى البركة هي الزيادة، ما ينقص خيرها. فيقال مثلا هذا وقت مبارك. يعني شو وقت مبارك؟ يعني تستفيد من هذا الوقت عمل كثير في وقت قصير، يسمونه رقم قياسي. فيقال هذه زوجة مباركة، يعني طيبة لا تكلف زوجها الكثير، ترضى باليسير، مباركة. يقال هذا المكان مبارك. ما معنى مبارك؟ يعني تحس فيه بالطمأنينة والسكينة. وسمى الله عز وجل ليلة القدر ليلة مباركة، إنا أنزلناه في ليلة مباركة. سبحان الله. وكذلك سمى بلاد الشام مباركة، الذي باركنا إيش حوله. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. ما شاء الله، بركة. وهناك طعام مبارك كالتمر والزيتون واللبن. اللبن حليب، يعني شراب مبارك. لذلك النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا شرب اللبن يقول اللهم بارك فيما رزقتنا وزدنا منه. وسمى اللبن غذاء مع أنه مشروب. يعني اللبن تشربه ولا تأكله؟ تشربه، لكن سماه غذاء. لماذا؟ لأنك إن شربته لظمأ ارتويت، وإن شربته لجوع شبعت. هذه هي البركة. لكن لأن الشراب يا شراب يا طعام، يا طعام يا شراب، لكن هذا ينفع لهذا وذاك. سبحان الله. مثل العسل، العسل يشرب ويؤكل، فلذلك فيه من الفوائد العظيمة. سبحان الله. يقول ونخيل، وشبه النبي صلى الله عليه وسلم المؤمن بالنخلة. لماذا؟ لأن النخلة من الشجر النادر
الذي يموت وهو واقف. ما لاحظت هذا الشيء؟ إذا ماتت النخلة تظل واقفة، وتظل كذلك أوراقها، نعم تكون أوراقها نائمة لكنها لا تسقط، بينما بقية الأشجار إذا ماتت شو الذي يحصل فيها؟ إما يعني تسقط، وإما أوراقها كلها تتناثر، صح ولا؟ إلا النخلة، فلذلك يستفاد منها في حال حياتها وفي حال موتها. فإذا ما ماتت هي لا تثمر، لكن تستطيع أن تستظل بظلها. استفدت ولا ما استفدت؟ استفدت، سبحان الله. فلذلك يعني شبه النبي صلى الله عليه وسلم المؤمن كالنخلة، يعني في كلا الحالتين تستفيد من المؤمن، تستفيد منه. ولذلك حال المؤمن هكذا، إذا مثلا إذا شخص طلب منك مساعدة، أنت إنسان مؤمن، شخص طلب منك مساعدة، قال لك أنا أحتاج إلى 500 درهم وأنت ما عندك، طيب، فالمؤمن لا يرد أخاه خائبا، فإما أن يعطيه بدلا من 500 طعام مثلا، أو كساء مثلا، أو أقل شيء كلمة طيبة، أو يسعى أو يستدين، يقول انتظر أنا سأستدين لك. وجاء أن السيد أبو بكر الصديق كان من هؤلاء المؤمنين الذي لا يرد أحد، لا يرد أحدا يطلب منه مساعدة. شوف كيف الناس الأقوياء أهل الإيمان. فذات يوم جاءه مسكين إلى بيته، وكان على عادة سيدنا أبو بكر الصديق يخرج إلى مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم لحضور الصلاة ثم الدرس. النبي صلى الله عليه وسلم كان يلقي يعني توجيهات بعد الصلاة صلى الله عليه وسلم. فأثناء أراد أن يخرج فإذا بالباب مسكين، قال يا أبا بكر مسكين بالباب اعطني ما أعطاك الله. وقدر الله عز وجل ألا يكون عند سيدنا أبي بكر شيء في البيت بمعنى الكلمة، حتى تمر ما فيه، حتى ما فيه. مستحيل اليوم لو دورت على بيت أي مسلم ولو كان فقير، مستحيل ما تجد فيه ولا تمر واحدة. لكن سيدنا أبو بكر الصديق ما في حتى تمرة واحدة ما في، لأنه لو وجدت لأعطاها إياه. فسيدنا أبو بكر الصديق لم يعتد أن يرد أحد، فقال انتظر. طبعا هذا المسكين محتاج طعام، محتاج مال، شيء. فإذا بسيدنا أبو بكر الصديق يفتح الباب ويناوله من خلف الباب دون أن يراه قطعة من ردائه. طبعا الرداء الذي يلبس على العاتقين، والإزار معروف، فلم يبق إلا بالإزار. فقال له جزاك الله خير، يعني لم يجد معه طعام ولا مال، أعطاه إيش؟ كساءه الذي يسر به بدنه، ثم تخلف عن درس النبي صلى الله عليه وسلم. فالحبيب صلى الله عليه وسلم يتفقد الصحابة، مين موجود مين غايب؟ فقال أين أبو بكر؟ غريبة، أبو بكر ما يغيب عن مجلس النبي صلى الله عليه وسلم، ما غاب إلا لشيء. فالنبي صلى الله عليه وسلم طلب أحد الصحابة أن يذهب يشوف وين أبو بكر الصديق، لماذا لم يأتي؟ فجاء هذا الصحابي إلى سيدنا أبو بكر الصديق، يا أبا بكر رسول الله ينتظرك يسأل عنك، لماذا لم تأتي؟ قال لا أستطيع الحضور. قال رسول الله يطلبك أن تأتي، تعال. إحراج، ما عنده شيء إلا الإزار، هل يخرج ببدن عاري بصدر عاري؟ لكن أوامر النبي صلى الله عليه وسلم خلاص، يقول لك طلباتك إيش؟ أوامر صلى الله عليه وسلم. فغطى نفسه بشيء مثل الخيشة هذه حق تنزع من النخل، على ذكر النخل، وغطى بها بدنه، ودخل مسجد النبي صلى الله عليه وسلم وهو مستحن. والنبي صلى الله عليه وسلم عنده خبر من السماء. قال يا أبا بكر أتدري من كان عندي؟ قال لا يا رسول الله. قال أتاني جبريل ويقول لك إن الله فرح بصدقتك، ويقول لك إني قد رضيت عنك، فهل أنت راض عني؟ يا الله، الله يقول لسيدنا أبو بكر أنا راضي عنك،
هل أنت راضي عني؟ طيب شو سوى سيدنا أبو بكر الصديق؟ لأنه لم يرد هذا يعني يعجز اللسان من أن يصف هؤلاء القوم، ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا، لا يردون أحد ولو بكلمة طيبة. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. الحمد لله على فضله. قال الله عز وجل: ونخيل صنوان وغير صنوان. الصنوان هي الأصول المتجمعة في مكان واحد. في بعض الأشجار تنمو جماعة مع بعض، تمام، هذه يسمونه صنوان. وفي بعض الزروع تنمو شجرة أو حبة مثل ما نقول، هذه يسمونه غير صنوان. طيب، من نوع من أنواع النخيل يسمى صنوان وغير صنوان، يسقى بماء واحد، ونفضل بعضها على بعض في الأكل. كما ذكرنا، يحضر الناس محضر أو درس مدروس أو صلاة جماعة، إلا أنهم يتفاوتون في العطاء على قدر استقبال قلوبهم، على قدر استحضارهم، على قدر صفاء نفوسهم. فإذا ما زكت نفوسهم وصفت، رزق الله قلوبهم التقوى والإيمان. سبحان الله. ولذلك ربما يأتي إنسان للنبي صلى الله عليه وسلم مرة واحدة، ولكن في هذه المرة يمتلئ قلبه بالإيمان، وربما يختلف من شخص لآخر. هذا فضل الله سبحانه وتعالى يؤتيه من يشاء. يسقى بماء واحد ونفضل بعض على بعض في الأكل. هذه يحتاج إلى التدبر في آيات الله تبارك وتعالى. إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. من يستخدم عقله في أن يستنبط الآيات التي تدل على وجود الله وعلى وحدانية الله تبارك وتعالى. لذلك عبادة التفكر أيها الأحباب، يقول بعض السلف: تفكر ساعة خير من عبادة 70 سنة. لماذا؟ لأن الإنسان ممكن أن يعبد الله على جهل. شاف ناس يصلون صلى معهم، هذه تعتبر عبادة بجهل. لكن أن تعبد الله بعلم هذا أفضل. تفكر ساعة خير من عبادة 70 سنة. لماذا؟ لأن التفكر لابد أن تنتهي إلى نتيجة. ما هي هذه النتيجة؟ إما أن تدل بتلك التفكر إلى عظمة الله عز وجل، إلى قدرة الله، إلى وجود الله، إلى كرم الله، إلى وحدانية الله. هذه يسمونها المعرفة بالله عز وجل. فتعبد الله على خوف، على هيبة، على خشية، على أدب، على تذلل لله تبارك وتعالى. لكن واحد آخر ليس عنده هذا الشيء، فلا يعرف هذا الأمر، فيصلي صلاة كغيره. سبحان الله. إذا كان سيدنا إبراهيم عليه السلام طلب من الله طلبا واحد، ماذا قال؟ قال: وإذ قال إبراهيم ربي أرني كيف تحيي الموتى. قال: أولم تؤمن؟ ألا تؤمن بأني يحيي الموتى؟ قال: بلى ولكن يطمئن قلبي. قال: فخذ 4 من الطير فصرهن إليك، ثم اجعل كل جبل منهن جزءا، ثم ادعهن يأتينك سعيا. ذبحهم وقطعهم ووزع هذه له هنا وهذه له هنا وهذه على رؤوس الجبال، ثم قال: ادعوهن يأتينك سعيا. نادهم: يا أيتها الطيور 4 تعالي تجتمع إليه. سبحان الله. روى النبي صلى الله عليه وسلم من مسألة التقطيع أن رجلا من أهل الكتاب لم يلتقي بالنبي صلى الله عليه وسلم، ولكن كان من المؤمنين، وأوصى وصية لأهله، وصية غريبة عجيبة. ما هي الوصية؟ عندما مات فتحوا وصيته، فماذا وجدوا؟ قال: إن أنا مت فاحرقوني حتى أكون رمادا، ثم خذوا رمادي وارموه
في البر والبحر، حتى تأتي الطيور أو الجوارح فتأكل جزءا من هذا الفتات. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ففعلوا به ذلك، فمات فأحرقوه تماما حتى صار كالرماد، ثم أخذوا جزءا من رماده فرموه في البحر، والجزء منه رموه فيه، فصارت تأكله الطيور الجارحة والسباع، فصار في حواصل الطير وفي بطون السباع. قال: فعندما مات أو فعل به ذلك ناداه الله عز وجل، يعني يا جسد فلان تعال. فتجمع كل حوت أو سمك أكل من ذلك قذف به على البر، وكل طير وجارحة أكلت قذفته فاجتمع. فسأله الله عز وجل: لماذا فعلت ذلك؟ ماذا كان جوابه؟ قال: خوفا منك. يعني هو يؤمن أن هناك بعث. لو كان ما يؤمن معناته كافر، مفهوم؟ أن هو يؤمن بالبعث بعد الموت وبالحشر بعد الموت، لكن خوفه من الله جعله يفعل ذلك وهو يعلم أنه سيبعث. فلذلك سأله رب: لما فعلت ذلك؟ قال: خوفا منك. فقال: إذا فقد غفرت لك لخوفك. ولذلك والله سبحان الله، يعني قيل مجرد أن تعلم أن الله يغفر الذنوب هذه في حد ذاتها سبب لمغفرة ذنوبك. روى بعضهم رأى سيدنا علي بن أبي طالب عندما استوى على دابته أي في السفر ضحك، قال: سبحان الذي سخرنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون، ثم تبسم. فقيل له: لماذا تبسمت؟ قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يفعل ذلك. فسئل: لماذا؟ قال: لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول عندما يستوي على دابته في السفر، يقول: سبحان الذي سخرنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا منقلبون، سبحانك إني ظلمت نفسي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. ثم تبسم النبي صلى الله عليه وسلم. فقال: لماذا؟ قال: لأنه علم أنه لا يغفر ذنبه إلا الله. فتبسم. ولذلك الله عز وجل في القرآن الكريم يقول لك: ألم تعلم؟ قال: ومن يغفر الذنوب إلا الله. سؤال، الله يسألني ويسألك: ومن يغفر الذنوب إلا الله؟ شو الجواب؟ الله. ولذلك مجرد أن تعلم أنه لا يغفر ذنبك إلا الله هذا سبب من أسباب المغفرة. سبحان الله. ولكن أكثر الناس لا. ولذلك أحيانا ربنا عز وجل يخاطبنا: ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير؟ بلى، تعلم الله تعالى. يقول الله عز وجل لسيدنا إبراهيم عليه السلام: نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. نبئهم، أخبرهم. لا إله إلا الله. وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا أإنا لفي خلق جديد. التعجب هو ألا تعلم السبب. يقول لك: أنا متعجب، ليش أنت ما تحضر مثلا؟ ليش ما تصلي؟ متعجب أنا، يعني ما في سبب مقنع. فالله عز وجل يقول النبي صلى الله عليه وسلم: وإن تعجب، يعني يا محمد إذا أنت تتعجب منهم فعجب قولهم أإذا متنا أإذا كنا ترابا أإنا لفي خلق جديد. طيب الله عز وجل شرح لكم ما هو أعظم من إحياء الموتى. ما هو أعظم من إحياء الموتى؟ مين يعرف؟ إيش؟ ممتاز، الله يبارك فيك. النشأة، إيجاد الخلق من العدم. أن توجد مخلوق من العدم هذا أصعب من لا شيء. إنما أمره إذا أراد شيئا إيش؟ أن يقول له كن فيكون، انتهينا. لكن
فإذا الموت هو خروج الروح. طيب ما هي الإحياء؟ إعادة الروح صعبة؟ ما هي صعبة. هذا يشتغل بإيش؟ بالبطارية، صح؟ شغال كل شيء. لو نزعت البطارية يشتغل ما يشتغل؟ طيب حط البطارية يشتغل. صعب؟ مش صعب. لكن ما هو أصعب؟ أن توجد مثل هذا الجهاز، أن تصنع جهازا كهذا، هذا أصعب. أما البطارية شيل ونزل. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم، الذي جعل لكم إيش من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه قدير. إلى آخر ما قال الله تبارك وتعالى جل جلاله. لذلك الله عز وجل يعني يقول النبي وإن تعجب فعجب قول، هذا أعجب شيء بعد أن رأوا الآيات كلها ويقولون أئذا متنا أئذا كنا ترابا أن في خلق جديد. ثم ختم الله هذه الآية قال أولئك الذين كفروا بربهم. معنى إيش؟ معناه الذي لا يؤمن بالبعث بعد الموت فهذا كافر. وأولئك الأغلال في أعناقهم والعياذ بالله عز وجل خذوه فغلوه وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ونختم بهذه الآية ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة. السيئة اللي هي العقوبة. يستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة، الله يعاتبهم لأنهم كانوا كفار قريش أو كانوا كفار. يقول النبي صلى الله عليه وسلم كان يهددهم إذا لم يؤمنوا، طبعا كان يبشرهم، كانوا يستهزئون بالبشارات، فصار يهددهم إذا لم تؤمنوا بعذاب يوم القيامة. ماذا كانوا يقولون؟ قالوا أصلا لا نؤمن بالقيامة أصلا. طيب فصار يهددهم بالعذاب في الدنيا، فماذا يردون على النبي صلى الله عليه وسلم؟ فين العذاب؟ خلينا نشوف، ورينا، شوف كيف الوقاحة. لذلك الله يقول فكانوا يقولون كلما رأوا النبي صلى الله عليه وسلم أين العذاب أين العذاب، يلا تقول عذاب عذاب فضل موجودين. وقاحة وقلة أدب واستهزاء. ويستعجلونك بالسيئة، يلا ورينا العذاب. قال الله عز وجل في سورة التوبة مرت علينا سابقا وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين وإذ قال اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء. شوف كيف القساوة والعناد. مش المفروض إن كان هذا هو الحق من عندك فهدنا، لا، إن كان هذا هو الحق، إن كان القرآن هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. قمة في الوقاحة وفي الإعراض وفي السفة وفي سوء الأدب. سبحان الله. بدل أن يكونوا أرنا آية، يعني مثلا أن الله يفتح لنا يعطينا الرزق مثلا، بدل ما تطلب العذاب المفروض الإنسان يطلب إيش؟ الميزات الجوائز مش العذاب. فكانوا هم يطلبون العذاب، ما يطلبون أرنا مثلا أعطينا فلوس مثلا أو تفتح لنا شيء، ما كانوا يطلبون هذا الشيء، فكانوا يطلبون العذاب. فكان الرد مفحما بالنسبة للكفار لأنهم كانوا يقولون هذا النبي صلى الله عليه وسلم استنقاصا في حقه والعياذ بالله عز وجل واستهزاء. فماذا قال الله عز وجل بعد أن قالوا فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم؟ ماذا كان الرد عليهم الذي أفحمهم؟ وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم ويستغفرون لن نعذبهم وأنت فيهم. شوف كيف. وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياء إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون. سبحان الله. وقد خلت من قبلهم المثلات. المثلات جمع مثلة، والمثلة هو العذاب الذي يبقى أثره في المعذب. فهمت؟ إنسان عذب فيبقى أثر عذاب فيه، مثل المثلة. ما معنى المثل؟ يقال فلان مثل بفلان، يعني إيش؟ قطع مثلا أنفه أو أذنه أو يده مثل به، فيبقى هذا
مفهوم؟ وقد خلت من قبلهم المثلات، أي أن أهلكنا أمما قبلهم ومثل بهم وبديارهم وبأموالهم. ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها. سبحان الله، ما يشوفون، عميان والعياذ بالله تبارك وتعالى. وإنكم لتمرون عليهم مصبحين بالليل أفلا تعقلون، كما قال الله سبحانه وتعالى. ثم نهاية الآية ونهاية الدرس يقول: وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم. رغم أنهم فعلوا إلا أن الله يغفر للناس على ظلمهم. على ظلمهم قالوا أن هذه الآية نزلت في أهل الكبائر، واستدل بعضهم أن الله ممكن أن يغفر لأصحاب الكبائر قبل أن يتوبوا. وإن ربك لشديد العقاب، أي شديد العقاب، هذه فائدة علمية. شديد العقاب أي على الكافر. لكن المولى سبحانه وتعالى بعبده المؤمن يعني يغفر له، وإذا عذب إنما يعذب على قدر أعماله. لكن شدة العقاب وشدة الحساب حتى قالوا أن الذي يحاسب حسابا عسيرا هو الكافر الذي يحاسب حسابا عسيرا هو الكافر. أما المؤمن فإما أن يدخل الجنة بغير حساب أو يحاسب حسابا يسيرا. ومنهم من يحاسب على سيئاته، ومنهم من يحاسب على حسناته، بمعنى يحاسبه الله على النعم. عاد أنت وحظك، إما أن يحاسبك الله على سيئاتك يا ساتر، وإما أن يحاسبك على نعمه عليك ويقول لك أعطيتك وأعطيتك وأعطيتك، شو سويت؟ ثم تسألون يومئذ عن النعيم. لا إله إلا الله. نسأل الله عز وجل أن يرزقنا إياكم شكره على نعمائه. نقف الليلة هذه إلى آية رقم 6، وطبعا إن شاء الله يا ربنا إذا أحيانا الدرس القادم نتكلم شوي عن مسألة وإن ربك لذو مغفرة للناس. هذه الآية فيها جماليات عجيبة، إن شاء الله تعالى الدرس القادم نتكلم فيها. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا تصفنا إلا بذنب مغفور وعيب مستور وتجارة لن تبور. اللهم اجعلنا من أهل القرآن، واجعلنا من حمة القرآن وحفظة القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا رب العالمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وآتنا وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إذا صرفت من هذا المسجد فاصرفنا بذنوب مغفورة وعيوبا مستورة وحاجات مقضية. اللهم استر عوراتنا في الدنيا والآخرة وأمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا من خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم ما أمسى بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر على ذلك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم